راني خرجت نحوس ضايقه بيا لمحان وضيق المدينه كي الخاتم ولالي ومتعود من طبيعتي من شاو زمان نهرب كي تضيق للبر الخالي ونتامل ما خلق عظيم الشان باسمه نبدا مقالي. تربينا في الباديه واحنا صبيان وقعدت الصوره راسخه في خيالي كي نتفكر هيوا تاع العقل النسيان نتفكر فيها الشباب الغالي رحالة كل فصلة وكان موالة والمال عزر حالي. نتفكر من كنت صغير وكان متولع بالخيل لهب مشعالي افراسات مهار وحصن زينب دانت هذا يلعب ذاك يرضى هذا فالي وتشوف الخيل مصدرة شهو القومان وزويجة من هالبارود يصالي ويلعبوا بسبع مكاحل كايم فرسان ويسل السكين والعود يشالي وتكلم ربي سبحانه للخيل في القرآن وحده لا شريك ولا آلي وبعد الركوب يزين للإنسان العادية تزيد وصل وقرالي وسبحانك يا جعل من الخيل ألوان دقة في التصوير صنعك مثالي. تحية أحبابي وخاوتي من الحدود للحدود. عشت نحوس ضايقة بيا لمحان وضيق المدينة كي الخاتم ولالي ومتعود من طبيعتي من شاو زمان نهرب كي تضيق للبر الخالي ونتأمل ما خلق عظيم الشان باسمه نبدا مقالي. تربينا في البادية واحنا صبيان وقعدت الصورة راسخة في خيالي كي نتفكر هيوا تاع العقل النسيان نتفكر فيها الشباب الغالي رحالة كل فصلة وكان موالة والمال عزر حالي. نتفكر من كنت مشعالي افراسات مهار وحصن زينب دانت هذا يلعب ذاك يرضى هذا فالي وتشوف الخيل مصدرة شهو القومان وزويجة من هالبارود يصالي ويلعبوا بسبع مكاحل كايم فرسان ويسل السكين والعود يشالي وتكلم ربي سبحانه للخيل في القرآن وحده لا شريك ولا آلي وبعد الركوب يزين للإنسان العادية تزيد وصل وقرالي وسبحانك يا جعل من الخيل ألوان دقة في التصوير صنعك مثالي. تحية أحبابي وخاوتي من الحدود للحدود. لك إله يقول ادعوني أستجب لكم. كيف تشعر بالوحدة وربك أقرب إليك من حبل الوريد؟ كيف تخاف وأنت تعبد الذي بيده مفاتيح كل شيء يقلب الليل والنهار يرزق من يشاء بغير حساب ويجعل بعد الضيق فرجا وبعد الحزن سعادة؟ كيف تضعف وروحك معلقة برب لا يضيع من لجأ إليه ولا يخذل من توكل عليه ولا ينسى من طرق بابه بقلب صادق؟ إن الله إذا أراد لك الخير ساقه إليك ولو كنت في أقصى الأرض وإن أراد أن يرفع عنك البلاء أزاله بلطفه في لحظة لم تكن تتوقعها. فكن مع الله يكن معك ولا تحزن على أمر جعله الله بابا لك لتقترب منه أكثر. كيف تحزن وأنت لك إله يقول ادعوني أستجب لكم؟ كيف تشعر بالوحدة وربك أقرب إليك من حبل الوريد؟ كيف تخاف وأنت تعبد الذي بيده مفاتيح كل شيء يقلب الليل والنهار يرزق من يشاء بغير حساب ويجعل بعد الضيق فرجا وبعد الحزن سعادة؟ كيف تضعف وروحك معلقة برب لا يضيع من لجأ إليه ولا يخذل من توكل عليه ولا ينسى من طرق بابه بقلب صادق؟ إن الله إذا أراد لك الخير ساقه إليك ولو كنت في أقصى الأرض وإن أراد أن يرفع عنك البلاء أزاله بلطفه في لحظة لم تكن تتوقعها. فكن مع الله يكن معك ولا تحزن على أمر جعله الله بابا لك لتقترب منه أكثر. إن الجزائر دولة سنية تسمو بمجد خالد رغم الحقب أرض الشهادة والشريعة عزها فيها العزيمة قل وتزهو بالأدب قد سطر الأبطال فيك مسارهم وبنوا لأجيال طريقا كالذهب تاريخهم فخر لكل موحد ومسيرهم رج الأعادي بالرهب في كل ركن ذكرهم متواصل من كل شبر في الجزائر والشعب هم بالعزيمة في الصعاب ضراغم رفعوا لواء العز صدقا بالتعب حملوا مشاعل مجدهم بقلوبهم ساروا إلى الأمجاد في عزم وثب والنصر يشهد خطوهم في دربهم فوق الجبال وفي الفيافي والتراب هي أرض أجداد البطولة
والفداء عهد الوفاء لها يجدد بالطلب. فالأرض تشهد أنكم في عزمكم كنتم أسودا لا تهابون النواب. مهما تقادم عهدكم سيظل في كل القلوب لكم ولاء قد نشب. يا خير من صنعوا الرجال بصبرهم وبقيتم فخر الجزائر في العرب. هاني خرجت نحوس ضايقة بيا المحن وضيق المدينة كي الخاتم واللالي، ومتعود من طبيعتي من شاو الزمان نهرب كي تضيق للبر الخالي، ونتأمل ما خلق عظيم الشان باسمه نبدا مقالي. تربينا في البادية واحنا صبيان وقعدت الصورة راسخة في تخيالي، كي نتفكر هيوة تاع العقل النسيان نتفكر فيها الشباب الغالي، رحالة كل فصلة وكان موالة والمال عزر حالي. نتفكر من كنت صغير وكان متولع بالخيل لهب مشعالي، افراسات مهار وحصن زينب دانت هذا يلعب ذاك يرضى هذا فالي، وتشوف الخيل مصدرة شهو القومان وزويجة من هالبارود يصالي، ويلعبوا بسبع مكاحل كايم فرسان ويسل السكين والعود يشالي. وتكلم ربي سبحانه للخيل في القرآن وحده ولا شريك ولا آلي، وبعد الركوب يزين للإنسان العادية تزيد وصل وقرالي. وسبحانك يا جعل من الخيل الوان دقة في التصوير صنعك مثالي. تحية احبابي وخاوتي من الحدود للحدود. هاني خرجت نحوس ضايقة بيا المحن وضيق المدينة كي الخاتم واللالي، ومتعود من طبيعتي من شاو الزمان نهرب كي تضيق للبر الخالي، ونتأمل ما خلق عظيم الشان باسمه نبدا مقالي. تربينا في البادية واحنا صبيان وقعدت الصورة راسخة في تخيالي، كي نتفكر هيوة تاع العقل النسيان نتفكر فيها الشباب الغالي، رحالة كل فصلة وكان موالة والمال عزر حالي. نتفكر من كنت مشعالي، افراسات مهار وحصن زينب دانت هذا يلعب ذاك يرضى هذا فالي، وتشوف الخيل مصدرة شهو القومان وزويجة من هالبارود يصالي، ويلعبوا بسبع مكاحل كايم فرسان ويسل السكين والعود يشالي. وتكلم ربي سبحانه للخيل في القرآن وحده ولا شريك ولا آلي، وبعد الركوب يزين للإنسان العادية تزيد وصل وقرالي. وسبحانك يا جعل من الخيل الوان دقة في التصوير صنعك مثالي. تحية احبابي وخاوتي من الحدود